كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. سبحانه ما أعظم جل جلاله. يا الله لو كان هذا البحر حبر أوراق الأشجار ورق وأغصانها أقلام لكتابة أسماء الله وعظمة الله لنفدت الأقلام ونفد البحر وما تنفد كلمات ربي سبحانه جل وعلا. يا الله قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر وانتهى ونشف البحر وما نفدت كلمات ربي سبحانه. يا الله ما أعظمك سبحانك جل وعلا.